مساء الانوار عليكم، bonsoir عليكم حباباتي، bonsoir عليكم les abonnés تاعي. اليوم جيتكم بنصف صدر دجاج، تقدري تحضري طبق راقي بنين، وصفة سهلة وبنينة. طبقنا النهار اليوم كان les saucisses glacées محشين بالفخوماج مع صوص بالزيتون. هنا تقدري تبدلي في la sauce تاعك، تقدري تستعملي sauce blanche بال champignons، انتي وش حابه. نروحو لطريقه التحضير. بسم الله. نحتاجو نصف صدر دجاج كنا رحيناه، نرحو معاه البصل، بعد ما يترحى نضيفوله الثوم، نضيفوله عكري، زنجبيل بودر، كركم، راس الحانوت، نخلطو مليح، نضيفوله معدنوس، نضيفوله la chapelure ونخلطو، نضيفوله بيض. هنا ما نكثروش البيض ياسر، نتحصلوا على عجينة متماسكة. كي نتحصلوا على عجينة متماسكة نجيبو اعواد les saucisses glacées، نحطو ال papier film تاعنا ونحطو طبقة من الصدر اللي كنا رحيناه وفوحناه ب les épices، نحطو طبقة تاع صدر، نحطو فخوماج مثلثات ولا فخوماج شرائح، ونطبقوا الطبقة نشكلوها على شكل saucisse glacée، نغطيوها بال papier film، نحطوه يفور شوية يحكم روحو، نخرجوه بعد ما يفور، نحيلو ال papier film، نحطوه في الفارينة وفي البيض وفي la chapelure ونقليوه في زيت سخون. نكونو حضرنا له صوص، نحط فيه شوية دجاج، زيتون مقطع، بصل، زيت، ملح، ثوم، طماطم حب، شوية طماطم مصبرة، نقليوهم مليح، نمرقوهم بماء سخون، نضيفو لهم شوية زنجبيل بودر، شوية قرفة بودر، شوية عكري، شوية راس الحانوت، شوية كركم وفلفل اسود، نخليوهم لين يطيب la sauce تاعنا ونقدموه مع saucisses glacées. وهنا اللي حاب يغير يدير sauce blanche مع champignons يقدر يغير، تقدر يستعمليهم وحدهم كمملحات مع كريمة الجبن. طبق راقي بامتياز وبنين، ما عليكم غير تجربوه وتخلولي رايكم في commentaire. ما تنسوناش ب les j'aime و les commentaires، وصحة فطوركم. ما تنسوناش في abonner للقناة. سلام.